بعد الماسك ده هتقومي ترمي كل الماسكات اللي عندك في الزبالة. انت لسه بجد بتضيعي فلوسك وسنين عمرك في وهم؟ لو لسه بتعاني من مشاكل البشرة زي البقع والتصبغات، والبشرة كمان مرهقة وتعبانة ومليانة تصبغات، انا جبتلك ماسك مش مجرد تفتيح بس، انا جبتلك ماسك هيقضي على كل مشاكل بشرتك في لحظة واحدة. جربوها وادعوا لي. لو لسه مش متابعيني تابعيني وشيري الفيديو ده لاصحابك. اول حاجة هستخدمها معايا وهي معلقة من السدر المطحون، وده المنظف والمطهر الاقوى للبشرة. ده من الحاجات اللي بتنضف البشره جدا، بتبيض البشره بطريقه حلوه قوي، بتصفي البشره من اي التهابات، من اي بكتيريا. كمان بيخلي البشره ما فيهاش ولا مسامات واسعه ولا مشاكل في بشرتك تماما. من الحاجات اللي بتنضف البشره جدا جدا جدا، وبتغسل البشره غسيل عميق. هو ده شكل الصدر المطحون. ده بجيبه من العطار، بصوا عامل ازاي ومطحون كويس جدا. انت بتجيبيه كده مطحون عشان هو ممكن يدولك سليم ويقول لك اطحنيه في البيت، مش هتطلعيه زي ده خالص. هاتي من عطار كبير مضمون، قولي له عايزه صدر مطحون ويكون اصلي مش مخلط. الحاجه لما بتكون اصليه 100% بتديكي نتيجه من اول استعمال. في حاجات بتبقى مضروبه كتير ما بتعملش معاكي اي حاجه. هنا هياخد معايا معلقه من القهوة، والقهوة هنا بتنسف البهتان والغمقان والاسمرار، وكمان بتحرك الدورة الدموية وبتفتح البشرة جدا. القهوة خطيرة جدا جدا وغنية بالكافيين، فهي بتساعد على تفتيح أي بقع أو تسببات أو كلف أو نمش في بشرتك. من الحاجات القوية جدا. وصفة النهاردة دي وصفة العيد، هتعمليها مرتين بس من هنا لحد العيد، وتفرجي على جمال بشرتك صافية ونضارة وحلاوة، كل حاجة ممكن تتخيليها لما تجربي ماسك العيد ده. هنا هادّيها رشة كركم خام معلوش أي إضافات، هاتيه خام معلوش أي إضافات، علشان الكركم من الحاجات اللي بتوحّد لون البشرة وتعالج الالتهابات، خصوصًا للناس اللي عندها التهابات في بشرتها، احمرار، حساسية. الكركم حلو جدًا جدًا وبيفتّح أوي، أوي، أوي مع القهوة، فهو من الحاجات الخطيرة. القهوة مع الكركم ثنائي المرح، باحبه أوي. هنكتّر كركم، الكركم مجرد رشة بسيطة. هنا بقى هاضيف معايا معلقة من الحليب البودر. هنا دي كل المكونات الجافة معايا. الحليب البودر بيدّي نضارة للبشرة غير طبيعية، بيدّي ملمس حلو جدًا، بيغذّي البشرة تغذية مكثفة، فهو بصراحة خطير. أنا حطيت كده من كل حاجة معالق متساوية ما عدا الكركم رشة واحدة بس. هادمج البودر بقى كل ده كده مع بعض. طبعًا أنا ممكن أعمل كمية البودر دي واشيلها في علبة، يعني لو أنتِ عايزة تعملي كمية كبيرة وتشيليها في علبة، ووقت الاستخدام بتاخدي من البودر في طبق وتستخدمي المكونات اللي إحنا هنحطها دلوقتي، تمام؟ هنا بقى هاقلب كويس لحد ما يوصل معايا البودر بالشكل ده. عايزة أقول لِك ريحتها ولا أروع منها. هنا هاضيف معايا معلقة من الخل، خل تفاح، مش خل طبيعي اللي هو بتاع الأكل، لأ، أنا عايزة خل تفاح. الخل التفاح من الحاجات الجميلة جدًا. أنا هاحط نقطتين كده بس مش هاكتر من الخل، عشان أعادل حموضة البشرة، وكمان بيقتل بكتيريا الحبوب. يعني لو أنتِ بشرتِك متعرضة للحبوب، الخل التفاح من الحاجات اللي بتقضي وتقتل على حبوب البشرة. بس ما تحطيش كتير، هي نقطتين مش أكتر من كده، عشان كمان الناس اللي بشرتها حساسة. هاضيف كمان عليها معلقة من الزبادي، والزبادي هنا بقى كنج الوصفة. معلقة كده صغيرة مليانة، تمام. الزبادي من الحاجات اللي بتدي ترطيب عميق جدا، وكمان مليان بالاحماض اللاكتيك لتفتيح البشره بسرعه الصاروخ. فهنا انا هقلب. عايزه بقى ادخل كل البودر والمكونات اللي احنا حطيناها في الاخر دي بتستخدميها وقت الاستخدام. هقلب بقى لحد ما البودر ده كده يندمج مع بعض. يعني ما ينفعش ان انا بقى اخلص الوصفه، ما ينفعش ان احنا نعمل الوصفه واشيلها وهي في التلاجة كده. هي هتقعد معاكي يوم واحد بس في التلاجة، من يوم ليومين بالكتير، عشان فيها زبادي، تمام. هقلب بقى كويس لحد ما يوصل معايا القوام اللي انتوا شايفينه ده، تمام. هضيف عليها حاجه بسيطه جدا من زيت الزيتون، تمام. حاجه بسيطه مش اكتر من كده من زيت الزيتون، وهدمج القمر ده، تمام. انا يعتبر خلاص خلصت دي، بس هسيبها ترتاح لان طبعا صدر مطحون مع الزبادي. انا بقى هسيبها تهدى شويه وهقول لك هنعمل بيها ايه، وهقول لك على طريقه الاستخدام، الطريقه الصحيحه اللي تستخدميها بيها عشان تجيب معاكي نتيجه كويسه جدا. هي مش محتاجه الا اخر مكون، وده هحطه بس بعد ما الزبادي والصدر مطحون يبداوا ياخدوا كده ويدوا مع بعض، لان الزبادي مليان بالحمض اللاكتيك، فلازم ان انا اسيبه يهدى ويرتاح شويه مع اي وصفه. اي وصفه هتحطي فيها الزبادي سيبي الوصفه ترتاح شويه. فهسيبها كده دقيقتين على ما اعمل معاكم المؤشر، عشان نشيل الجلد الميت والرؤوس السوداء والرؤوس البيضاء، وكمان ننضف البشره تبقى جاهزه ان احنا لما نحط الماسك ده يجيب معايا نتيجه 100%. بصوا ده احلى مؤشر هتستخدميه في حياتك، وبينفع ماسك كمان. انا قلت لك النهارده لازم انورك لان ده ماسك العيد. اول حاجه هجيب معايا باكيت شاي اخضر، ده تحفه، وممكن تستخدميه على فكره برده ده لوحده من غير الماسك التاني خالص. يعني عايزه اقول لك ده برده خطير.
طبعا كلنا عارفين فوائد الشاي الاخضر. هضيف بقى كمان معايا القمر بتاعي، وهو اللي ما بستغناش عنه، اللي بيفتح تفتيح فوري وسريع جدا في تفتيح البشره، معلقه من دقيق الرز الابيض. طبعا لو ما عندناش دقيق الرز بتجيبيه يعني جاهز، ممكن تستخدمي الرز العادي اللي عندك، بتطحنيه في المطحنه فلتريه اللي هو انخليه وحطي منه معلقه، ده تحفه تحفه في تفتيح البشره. هضيف عليهم معلقه كده من الزبادي، طبعا الزبادي مرطب قوي زي ما قلنا وهو مفيد جدا للبشره. وهدمج القمر ده لحد ما اجمع كله كده في معلقه الزبادي بتاعتي. شايفين؟ ده ممكن استخدمه برده ماسك لوحده، هيبقى تحفه تحفه، فانت بقى وراحتك. تمام. هنا بس هضيف عليه نقطتين مش اكتر من نقطتين خل، والخل اللي انا بضيفه او بحب استخدمه هو الخل التفاح، امن جدا على البشره ومش بيعمل حساسيه ولا التهابات زي الخل الطعام التاني. هدمج بقى. شايفين القوام بتاع الماسك بتاعنا عامل ازاي؟ بصوا خطير، تعالوا نجربه. بصوا خطير، قوامه كمان حلو قوي. انا بس عايزه اوريكي شكل الحبيبات، بصي الجمال، تحفه تحفه. مؤشر قوي، الشاي الاخضر بينظف كل البشره من المسام عميقه، حبوب شمس تسبغات، بصوا بينظف تنظيف عميق. الرز طبعا بيشيل طبقه الجلد الميته السطحيه، بيفتح البشره، بيقضي على الرؤوس السوداء والرؤوس البيضاء. عايزه اقول لك كده بصوا ماسك شامل كامل بجد خطير. بصوا بعمل حركات دائريه على بشرتي لمده 5 دقائق لحد ما اتاكد ان البشره نطفت معايا كويس جدا، وبعد كده بغسل وشي، هغسل ايدي وارجع اوريكم الماسك التاني. اخر حاجه هضيفها وقت الاستخدام، يعني انا لو هستخدم الماسك ده حالا هضيف عليه عصرتين من عصير الليمون عشان اتاكد ان انا هاخد كل الفوائد بتاعه الليمون اللي هو الفيتامين سي. تمام، لان الفيتامين سي من اقوى الحاجات اللي بتفتح البشره وتوحد لون البشره بسرعه الصاروخ. فانا بالنسبه لي هستخدم الليمون وقت الاستخدام على طول، يعني دلوقتي هستخدم الوصفه هحطها على وشي هحط عصير ليمون. طب انا عصير الليمون بيعمل لي حساسيه في بشرتي، بصي انا هحط قد ايه. بصي ادي 1 2 3 4 5، 5 نقط بالكتير، دول مش هيعملوا معاكي اي حساسيه، بس ال5 نقط دول اقسم بالله هيخلوا بشرتك كده قمر، فيهم الفوائد كلها ان انا حطيت فيتامين سي. هقلب بقى القمر ده، وبصوا المطاطيه بتاعه الماسك تحفه. تعالوا نستخدمه بقى كده ونشوف شكله. بصوا عامل ازاي، بصي قد ايه قوامه تقيل، تحفه خطير. كل اللي انا بعمله ان انا بفرد الماسك ده على البشره من ربع ساعه لنص ساعه، عايزه الماسك ده ينشف تماما، وبعد كده ببدا اغسل بشرتي كويس قوي وبعدها ارطب. اهم حاجه تسيبي الماسك يتشرب على البشره نص ساعه واغسلي بشرتك. اهم حاجه ان انت تستخدميه صح. كل اللي انا بعمله ان انا فارده طبقه، بصوا محترمه، طبقه كده مغطيه كل الايد، فانت تعملي ان انت تغطي كل البشره بالماسك ده عشان لما تيجي تغسلي وشك تشوفي القمر. بصوا سمك الماسك اللي انا عاملاه، بصوا السمك. كل اللي انت تعمليه انت تغطيه البشره عشان البشره تتشرب من كل نقطه في الماسك. بجد جربوا الماسك ده وادعوا لي. قومي اعمليه دلوقتي، هتعمليه مرتين قبل العيد اقسم بالله هتنوري من اول استعمال. جربي الماسك القمر ده وتعالي ادعي لي. لو لسه مش متابعيني تابعيني عشان هتستفادي مني كتير، شير الفيديو ده لاصحابك عشان يستفادوا معاكي. ما ننساش نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. باي باي.